هلا ومرحبا شباب، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم اموركم حياتكم. اليوم رجعنا لكم ومقطع جديد من ماينكرافت. شباب، اليوم راح نشوف بيت ننو، راح نسوي اربع مقالب بالقرية، بس مو TNT، لان اذا سوينا مقالب TNT بالسيرفر شباب راح ننسجن وبعد يجي الظلم ما نطلع. شباب، هسه شباب صدق من ندخل كل احنا خمسة بالسيرفر، من ندخل خمستنا بالسيرفر راح نحول hardcore، لان هذا على مود يخافون يقوم يجي يتعارك على مود موتة وحدة. سلم لي ضاعت. هذا شباب، لا تنسونا باللايك والاشتراك، لان ما بقي لنا شي وندخل الى المليون مشترك. اريد منكم هسه تفجرون زر اللايك والاشتراك على مود كل شيء انا ارفع على القناة يجي يمكم، وخليكم ويا الفيديو، متابعة ممتعة. شباب، هذا البيوت مال التحدي السابق راح. شباب، هذا ال dispenser. شباب، هسه شباب لازم احنا نجمع هذا ال wheat. هو شباب لانه اذا انت قاعد تشاهد هذا المقطع، انا قاعد اطل هذا، اطل الخرفان مالتك اكيد، بس هذا بس تدخل السيرفر تعطينا فلوس. شباب، هو كل شي هنا فلوس، شفتوا؟ يلا عادي، خلنا ناخذ هذني. هو بالسيرفر كل شي هنا فلوس، ماكو حتى لو هذا. شباب، لو ابن عمنا فلوس. خلنا نروح نطل اكل للخرفان. يلا شباب، وصلنا شباب. شباب، هذا جلد الحبار راسي مقطوع. شباب، ما عليكم ما عليكم. هسه شباب لازم ندخل، لا تشرد الخرفان هم زي ما شردت الخرفان. شباب، ها كنت كالعدد تمطق هاي وهاي، ولكم خلصت ال wheat. جاب طفل، جابوا طفل. شباب، شوفوا شوفوا، جابوا طفل. واخروا عني، واخروا عني شباب، واخروا. هاي واخرون، هاي يخرون، واخروا، ما اعطيك بعد. واخروا واخروا عني. هاك هاي اخي وحدة هنا. يلا هروح شباب. يا زين طلعت شباب، بس لأنه بالقرية وحيد هو مربي خرفان. شباب، خرفان مربي. هسه شباب لازم ندخل هذا البيت ال diamond مال واحد يبوقه، هذا البني. هسه خلنا ننتظر بعد شوي، بعد شوي من يدخلون، على مود شرطة تتوهم يدخلون كلهم. نظل شبابنا الحلوين. هسه لازم احنا هذا نروح للبيت نرتاح شوية ونكمل هذا الرحلة. صدق نسيت اقول لكم شباب، عندي رحلة لإيران. شباب، راح نروح لإيران بماينكرافت وعالم حديث راح نروح لشباب، وخليكم من المقطع متابعة. شباب، هذا بيت صديقي. خلينا نفتح الباب. قافلة يا شباب، قافلة. يلا شو نسوي لبعض؟ خلينا نروح لبيتنا. وصدق يا شباب، اريد اسوي غرفة مشتركين بنيت هاي. شباب، اريد اسوي غرفة مشتركين. يلا شباب، ناس انا ما مكملهن. ها بابا، شلونك شلونك ابني؟ زين زين. روح طب جوا للغرفة، تلقوا، روح روح. طب بعدك زعطوط. شنو زعطوط بابا؟ اني كبير لكم شنو؟ ايه شباب، هسه لازم احنا ننام. يلا. اخ، نعسان نعسان. خلنا نرجع ننام شوية احسن لي. يلا انا نام نم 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 نم. ايه قاعد هسه ارتاحيت، نمت الصبح ولحد هسه قصت ساعة، نمت للمغرب شباب. يلا. هسه نريد نروح، هسه نشوف الاكل. هذا محل كيك. هسه شوية شوف عندنا كيك. عندنا، ليش نروح اكل؟ يلا خلينا نشوف. نقعد هنا على الكرسي. اوه بطني. شباب، لذيذة الكيكة، لذيذة. شباب، راح اروح اشتغل لان البيت فلش شباب، فلش. هاي شوفوا شوفوا الشمع بيه، هذا ما بيه فلوس. شباب، البيت فلس. راح اروح اشتغل بعد ميلي اكيد، والاكل خلص اصلا، اخير كيكة اكلتها. شباب، راح اطلع اشتغل من باكر، اطلع اشتغل. شباب، يلا خلينا ننام. شو ليش قعدني؟ شباب، هو قعدني. ليه؟ نام عني، ما نعسان. شباب، يلا نام نام نام. شباب، راح ننتظر امل ننام ونرجع لكم. لسه ما اجانا اي نوم. خلنا نحاول اضم راسي، ما يضم. اي هم زين قدرنا ننام. شباب، صار لي ساعة تطلع هنا هنا شغلات. شباب، هنا بس خلينا ننام. هيك تطلع شباب شغلات بهذا المكان، كل ما اريد انام هيك تطلع، بس كتابات بال English. شباب، هسه راح نروح نشتغل. يلا خل نروح، بلكي نلقى لنا مطعم شي، نروح حتى لو نغسل شباب او غسل شي يا شباب تصير. يلا شباب، هذا مطعم فخم. شباب، السلام عليكم. وعليكم السلام، شو تريد؟ كيف اقدر اساعدك؟ انا ما اريد، بس تقدر عندك شغل يمي يمك؟ يعني اقدر اشتغل يمك اني؟ والله اريد اني يغسل القاع وهذا السوالف، يرتب الاكل، انا اسويهن وانا كل شي انا اعرفهن، بس خلنا اشتغل. طيب، من باكر تعال الساعة 7. لا، اريد من هسه، من هسه، على مود بالليل اخذ يوميتي. متى الجاي عمو؟ يلا اشتغل من هسه. إيه، هسه لازم احنا نشتغل، هسه لازم نمسح. صديق، اكنس هذا الطابق الاول والثاني. اكنس الاثنين. ايه، بس خلينا نبلش منا شباب. كان من الشباب، خلني كنس عدل، كنس عدل. ايه شباب، بدينا نكنس. شباب، خلينا نكمل ونرجع لكم، راح نتأخر لعد. إيه، صار الدنيا مطر. يلا خلينا نكمل. قال أخير قاط هذا هنا. هاي كملت بعد البوابة. يلا هسه لازم اصعد للطابق الثاني. اوه والله حلو، عنده كراسي. يلا خلينا نشتغل. يلا شباب، خلينا نشتغل شباب. إيه، صار كملت ولو ستمطر الدنيا. كملت الطابق الأول والثاني. هذا ننظف الميوزك، ما يحتاج ننظف الميوزك. ننزل، يلا خلينا ننزل. كملت. قل الأكل، أعدل الأكل. يلا شباب، بدينا نعدل بالأكل. يلا يلا، تعبت والله شباب، تعبت، انهلكت. عافية عافية، تشتغل سريع. عاد تعجبك تعجبك، أنا عجبك. يلا شباب، بدينا نبني شي، نبني، بدينا نعدل الأكل. هاي عدلت، كملت الشغل. وخذ الصندوق، وخذ 5 حبات diamond. يلا وين الصندوق هذا؟ لا مو هذا اليومي. خمسة حبات diamond. هاي حبة، تعال نحللها. خمسة حبات diamond شباب. خلنا ناخذ حب. هاي عمي، رجعت لك خمسة حبات diamond واخذت خمسة حبات diamond. ايه، الحمد لله حصلت خمسة حبات diamond. راح ارجع للبيت وأنا فرحان. يلا خلنا نرجع. يلا خلنا نرجع. الدنيا مطر شباب، باردة. خلنا نرجع ننام، تعبان تعب مو طبيعي شباب. خلنا نرجع ننام. نم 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 نم.